هاي بالبورد عربية، معكم الشامي، حب وحنان. شامي، برحب فيك على بيلبورد عربية. وبرني ربكم. اليوم كتير سبيشل لعدة أسباب، بس خلينا نبلش بالسبب الأهم اللي هو إنه أنت نمبر 1 على قوائم بيلبورد عربية. خبرني هيك عن إحساسك، قد إيه مبسوط؟ لأنه إجا هذا الشيء بعد تعب كتير، ولأنه أنا حكيت عنه على الانستغرام من فترة، وإنه هو هدف من أهدافي اللي جاي، ولأنه حققته بهي الطريقة. هذا الأسبوع كان من أميز الأسابيع بحياتي، وكأني حققت شيء اللي بدي إياه. مو كأني أنا فعلا حققت الشيء اللي بدي إياه، لذلك هذا الشيء كان كتير بيعني لي. شوفي نجمك ماما، شوفي أكل الجو نازل من السما، كل ملك البلبل وفهم لعبي وراه، باخذ الأول أنا ولو يوقف الكل ضدي ما بيهدني إلا الماء. خلينا نقول لأنه ناس ما بتعرف إنه أنت قلت لي قبل فترة إنه عبالي أعمل غنية طلعني على نمبر 1 وعملتها. حقلك أنا شو كنت عامل. كنت عم أقول إنه أنا عندي الألبوم تبعي اللي هو كان خدني، والتانية منه وين، وعندي دوالي وبس ما تفل اللي حكينا عنها. فأنا قلت إذا ما مش الحال بوين رح أسلخ بعد بأسبوع دغري دوالي، رح أسلخ ركزول عليها. هاي قام تصدرنا بوين، قام هلا هديت دوالي. فانه انا كنت مصر انه اذا ما وين دوالي، اذا مش دوالي بس ما تفلو، حضل عم نزل لاخذ هذا المكان لارتاح. انا عبالي شوف حالي نمبر 1 على بيلبورد عربية صراحه. خلينا نخبر كمان الناس قد ايه هالشيء مميز، لانه انت اصغر فنان بيتصدر هاي القائمه كمان. مش فكره اصغر فنان بتاريخ القائمه بتصدر، ما حيكون الموضوع بيعني لي هالقد، لانه فكره الواحد يعمل شيء ما انعمل قبل فكرة كتير كبيرة على الإنسان. شو يعني أصغر فنان بتاريخ بيلبورد عربية بيكون نمبر 1؟ هي شغلة كتير كبيرة، ححكيها لأولادي بس يجوا. طب بدي أعرف، بس تلقيت الخبر شو عملت؟ زلغطت صراحة والله، عن جد زلغطت. كنت نشرتها بس قلت على الأقل بدها أسبوعين لأخذ الأول، لأنه الغنية بدها وقتها تنتشر بهي الطريقة. بس صراحة بعد ما شفت حالي ترند 1 بمصر وليبيا والجزائر وتونس، قلت ممكن، بس بعدني مستبعدها. بس لما خبرني مثل عن جد تفاجأت، رغم انه انا ناطرها بس تفاجأت. لهيك كان ردة فعلي كتير كبيرة، زلغطة يعني. الحمد لله رب العالمين. انا ممنون للناس اللي كانوا معي بهذا المشوار، ممنون للجيل اللي عم يدعمني، واللي انا عم حاول اعطيه قدر الامكان من طاقتي ومن الموسيقى يلي بتليق فيه لهذا الجمهور، والحمد لله هينا هون. بحب كمان تقول لهم للحمادات، اذا فيني اقول الحمادات، دائما بقول لهم انه الحمد لله انكم هون، لانه انا بسببكم انا هون. فانا اذا في امتنان بقدمه دائما بحياتي هو للحمادات، لانه هن اللي حاطيني بهذا المكان اللي كتير كبير. فشكرا لانكم هون.